السلام عليكم البنات، les femmes ديالي العزازين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كلشي مزيان؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ونتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو هذا وانتم بصحة جيدة ان شاء الله يا ربي، وكنتمنى لكم التوفيق والنجاح ان شاء الله. البنات، اليوم جيت وغنديكم معايا ان شاء الله لواحد المدينة اللي هي مدينة غزاله وزوينه بزاف صراحة الله. هاد المدينة هادي في جنوب ديال المغرب في الصحراء. هاد المدينة هادي سميتها اسا زاك، مدينة صحراويه. هنايا كاين الموسم ديال الذكر المولد النبوي الشريف، واليوم ان شاء الله جيت ان شاء الله نحضر لهذا الموسم هذا. المهم البنات، هنايا هاد البلاصة هادي اللي كتشوفوا معايا دابا سميتها القصر. فيها الزوايا قدام، وفيها البنات، فيها الشيوخ، وفيها بزاف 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 ديال تبارك الله ما شاء الله ديال الشيوخ. وكاينين هنايا كاينين الصالحين او الصالح. المهم راه هنايا نيت راه كاين جد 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 يعني جدودنا صراحة الله كاينين هنايا. المهم هاد البحيرة هادي حتى هي راها زوينة، جات في الواد ديال آسا. صراحة هاد البحيرة زوينة ولكن خطيرة في نفس الوقت. على ما كنسمع بهاد البحيرة هادي كيقول بلي انها شحال من واحد مات في هاد البحيرة. المهم كاينه هنايا هاد الزاوية هادي اللي كتشوفوا دابا، هاد الزاوية هادي راه كيكونوا فيها الدراري الصغار، كاينين الدراري الكبار في جميع المدن المغربية كيجيو هنا كيقراو قران، وتبارك الله ما شاء الله شحال من الفقهاء خرجوا من هاد الزاوية هادي، وشحال من هدايا تبارك الله اللي جاو لهاد الزاوية هادي، شحال من تبارك الله من الجمل جاو لهاد الزاوية لهاد الطالبة او الطلاب. المهم هاد الدراري اللي كيقراو هنا في المدرسة العتيقة. المهم تبارك الله ما شاء الله كاين هنايا العامل جا حضر حتى هو، كاين الوالي، كاينين السلطات، كاينين الناس جاو في جميع المدن المغربية. المهم البنات، خليكم معايا تفرجوا في la vidéo حتى الاخر باش ان شاء الله تكتشفوا الجديد وتعرفوا على الموسم الذكر النبوي الشريف ديال هاد المدينة هادي. خليكم على فيديو وما تنسونيش البنات من اللايكات ديالكم، ما تنسونيش البنات من التعاليق ديالكم. كتبوا لي في التعاليق كي جاتكم هاد المدينة وكي جاكم هاد الموسم هذا ديال الذكر النبوي الشريف. المهم البنات هنايا تبوريضه راه فايت ليا البنات شاركت معكم الموسم. هنايا تبوريضه كاينه تبارك الله تبوريضه صراحة لا جيت في اخر لحظة، يعني تعطلت ما جيتش بكري، عندي اسباب خاصة. المهم ان شاء الله من بعد الفيديو الثاني او الجزء الثاني ديال هذا الفيديو هذا غادي نشارك معكم ان شاء الله علاش جيت لهاد المدينة بالضبط، وعلاش انا تعطلت بالضبط ملي ما جيت بكري باش نحضر للتبوريضه. جيت في اخر لحظة، يعني اخر لحظات، وكان دازو بزاف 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 ديال الحوايج وانا تما شفت وصافي. الناس راه هنايا مشاو قلالين هنايا الناس، باقيين الفئة قليله وكلشي دخل الموسم. كاين اللي مشى، حنا راه صافي راه المغرب تقريبا قريب يؤذن المغرب، حيتاش كتبدا مع ديك 5 كتبدا الخريطة حتى يؤذن المغرب ويصلي المغرب عاد تفرقوا. كيمشي في حاله، كاين اللي كيمشي للصحراء، كاين اللي كيمشي للمجار، كاين اللي كيدخل الموسم الملاهي الليلي او الالعاب اللي كيلعبوا الدراري الصغار. المهم البنات هادي هما الجموله باش داروا. مسابقة، داروا بينهم مسابقات وكاين تبارك الله ما شاء الله جوج الفرقات ديال بوجنينة دايرين ماراثون، دايرين بهم المسابقة. المهم هنايا كاينين جوج فرقات ديال جوج فراقي واقيلا ولا ثلاثة. جيبي جيبي. جوج فراقي اللي لقيت ديال البوريطة. سمعت الناس قالوا كاينين جوج فرقات ولا ثلاثة، المهم انا ما عرفتش صراحة الله. المهم هنا لقيت انا جوج فراقي اللي لقيت، كيف ما قلت لكم راه جيت في اخر لحظة، يعني لقيت صافي راه قرب المغرب يودع. المهم البنات سمحوا لي على هذا الصداع هذا، راكم عارفين تبارك الله الا كان الدراري صعبان الصراحة الله ضروري كيكون واحد ال dérangement معليش. المهم البنات هذا هو التوريطه ديال الموسم ديال اساس الى نتوما كتسمعوا ليها. صراحة داز داكشي زوين. يا ربي يا ربي الله اللي لا لا ما كان ايوا المهم هنايا البنات راه كاين هنايا مهرجانات، كاين البنات راه ماشي مهرجان غير ديال الدراري الصغار. تقريبا دابا شي عامين ما لقيتش هاد الالعاب هادي، ما لقيتش هاد المهرجانات. كاينه السهرة كاينه شنو، ولكن ما حضرتش كاع لا ديك العام لا هاد العام. صراحة البنات ما عندي كي ندير. كيف ما قلت لكم ان شاء الله الا قدرت نعاود ان شاء الله الجزء الثاني غادي نحط لكم الفيديو المقبل، وان شاء الله سمعتو غادي نعاود لكم علاش جيت لهاد المدينة الصغار، كيفاش نقرا هاد الموسم وكيفاش جيت وشنو هما الاسباب. غادي نشارك معكم كلشي. يلا واحد. برافو واحد. بقول لكم شكرا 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 بزاف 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 على هاد التعاون زوينين، وشكرا بزاف على اللايكات وعلى ال partage وعلى les abonnés، شكرا بزاف بزاف صراحة الله. ومهم البنات اللي مازال ما دخل، اللي كيتفرج ومازال ما دار اشتراك للقناة، ما الا درتو الاشتراك وتبارطاجيو la vidéo مع la famille ديالكم او مع صحابكم او مع العائلة ديالكم اللي كيتعاونوا الفائدة ان شاء الله. الا عجبتكم المحتوى ديال المباركة تيفي بارطاجيوه في جميع ال contacts اللي عندكم ان شاء الله، وكليكوا على زر رفع الجرس لكي يصلكم كل جديد ان شاء الله يا ربي، وتبعوا la vidéo تاع الاخر ان شاء الله. وشكرا شكرا شكرا بزاف بزاف بزاف. كيف ما قلت لكم الا عندكم شي سؤال او اي استفسار كتبوا لي في التعليق، وانا غادي نجاوب لكم ان شاء الله في الفيديو المقبل ان شاء الله ديال الجزء الثاني ديال هاد الذكر المولود النبوي الشريف ان شاء الله. ودابا غادي نقول لكم bye bye، مع السلامة وشكرا بزاف. مع الكلون سمسم.